قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال: صدقت. فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال فأخبرني عن الإيمان. قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال: صدقت. قال: فأخبرني عن الإحسان. قال: أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: فأخبرني عن الساعة. قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال: فأخبرني عن أماراتها. قال: أن تلد الأمة ربتها وأن ترى الكفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان. ثم انطلق فلبثنا مليا ثم قال: يا عمر أتدري من السائل؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. رواه مسلم. أحسنت. جيد. نعم، من يحفظ؟ تفضل يا عبد المجيد. والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، وقال ابن النووي رحمه الله تعالى: الحديث الثاني عن عمر رضي الله عنه أيضا قال: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم صلى الله عليه وسلم. طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد، حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال: صدقت. فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال: فأخبرني عن الإيمان. قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال: صدقت. قال: فأخبرني عن الإحسان. قال: أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: فأخبرني عن الساعة. قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال: فأخبرني عن أماراتها. قال: أن تلد الأمة ربتها وأن ترى الكفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان. ثم انطلق فلبثنا مليا ثم قال: يا عمر أتدري من السائل؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. نعم. تفضل يا نايف، ارفع صوتك. بسم الله الرحمن الرحيم. قل. أحسنت، ما شاء الله. ممتاز ممتاز يا نايف، لك جائزة، تستاهل جائزة في هذا، حفظك طيب. نكتفي بهذا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. نكمل الحديث، ما بقي من الحديث السابق. الحديث الأول
فإنه لم نكمله. بقي فيه في الأخير جملة: فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. الرسول صلى الله عليه وسلم لما بين في الجملة الأولى من هذا الحديث العظيم أن الأعمال بحسب النيات، في قوله إنما الأعمال بالنيات، والمعنى أنه لا بد للعمل من نية تسبقه وقصد للعامل يقصده. ذكر الجملة الثانية التي بعدها وهي قوله وإنما لكل امرئ ما نوى، لتدل على أن ثواب العامل وجزاءه مرتبط بما نواه، وهما كلمتان جامعتان وقاعدتان كليتان. فذكر الرسول صلى الله عليه وسلم بعد ذلك مثالا، فبالمثال يتضح المقال، والرسول صلى الله عليه وسلم يبين بالأمثلة كثيرا في تعليمه للصحابة رضي الله عنهم. فضرب مثالا في للنية الحسنة والنية الفاسدة، فقال صلى الله عليه وسلم فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله. وقوله فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله هذا شرط، لأن من هنا شرطية. وما جواب الشرط؟ فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله. يعني تكررت الجملة بعينها، كرر الرسول صلى الله عليه وسلم الجملة بعينها، فقال فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله. أين جواب الشرط؟ الجملة الثانية فهجرته إلى الله ورسوله. فهل هذا التكرار له معنى؟ نعم له معنى، له معنى عظيم وأسلوب من أساليب البلاغة. فإن إعادة الجزاء بنفس الشرط يدل على التفخيم والتعظيم، ويدل على أن المعنى يفهم من السياق. ومعناه من كانت هجرته إلى الله ورسوله نية وقصد ومقصدا فهجرته إلى الله ورسوله ثوابا وأجرا. من كانت هجرته إلى الله ورسوله نية ومقصدا كانت هجرته إلى الله ثوابا ومقصد وأجرا. فالأولى فيها النية والقصد اللي هو الشرط، والثانية فهجرته إلى الله ورسوله فيها الثواب والأجر. واضح؟ وهذا من كما أسلفت من أساليب البلاغة. فالتكرار هنا تكرار الجملة مرة أخرى في الشرط والجزاء تتماثل بعينها يدل على أسلوب عظيم من أساليب البلاغة. وأن الجملة الثانية لها معنى آخر غير الجملة الأولى. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله هذه في النية والقصد، فهجرته إلى الله ورسوله في الثواب والجزاء. وهذه الجملة في المثال الذي ضربه النبي صلى الله عليه وسلم ليوضح به المقال. ما هو المقال الذي يوضحه النبي صلى الله عليه وسلم؟ هو
الذي قاله في أول الحديث: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. فإنما الأعمال بالنيات يقابلها إيش؟ فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله، لأن إنما الأعمال بالنيات إيش؟ في النية والقصد. فهجرته إلى الله ورسوله الثانية تقابل وإنما لكل امرئ ما نوى. فهذه في الجملتان السابقتان في أول الحديث وضحها النبي صلى الله عليه وسلم في الجملتين التاليتين في المثال الذي ضربه النبي صلى الله عليه وسلم، فاكتمل المعنى وظهر للسامع بضرب هذا المثال. وضرب الرسول صلى الله عليه وسلم مثلا بالهجرة ليبين المقصود. يعني المثال لا يدل على حصر، لا يدل على حصر الأمر في المذكور فقط، بل المثال هو أحد الأمور أو أحد الأشياء التي يقع عليها ما سبق من الكلام. فالنبي صلى الله عليه وسلم ذكر الهجرة، ليس معناه أن هذه النية فقط في الهجرة، بل النية في كل شيء. لكن هنا المثال في الهجرة ضربه ليبين به صلى الله عليه وسلم المعنى، وإلا فكل الأعمال هي مثل ذلك. وقد ذكر بعض العلماء أن سبب ذكر حديث الرسول صلى الله عليه وسلم للهجرة في هذا الحديث أن رجلا هاجر من مكة إلى المدينة يتزوج امرأة يقال لها أم قيس، وأنه لم يهاجر إلا للزواج منها، حيث أنه طلب الزواج منها فقالت: لا أتزوجك حتى تهاجر، فهاجر للزواج منها. فقال النبي صلى الله عليه وسلم هذا الحديث. قد ذكر العلماء أن هذا لا يصح أن يكون سببا، لأنه لم يثبت أنه سبب الحديث، وإنما النبي صلى الله عليه وسلم ضرب المثال ليبين به المقال والمعنى في حديثه صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات. وإن كان قد حدث هذا الأمر، يعني حدث مهاجر أم قيس مما اشتهر به عند الصحابة، لكنه لم يكن سببا في الحديث. الصحيح أنه لم يكن سببا في الحديث، بل النبي صلى الله عليه وسلم ضرب المثال بهذا بالهجرة، يعني لم يكن مقصودا، وإنما حصل اتفاقا. فالهجرة من أعمال الجليلة العظيمة التي تفتقر إلى النية، فإذا كان نية المهاجر الله ورسوله فإنه يحصل له الأجر العظيم، وإن كان المهاجر يريد غير ذلك فإنه لا يؤجر على عمله وهجرته، وإن عملها، وإن ذهب وانتقل من بلد الكفر إلى بلد الإسلام. وقول النبي صلى الله عليه وسلم: فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها وامرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. كذلك ذكر من أسباب الهجرة الزواج والتجارة والمال. وهل تنحصر الهجرة بهذا؟ لا، هذا بالمثال فقط، ضرب المثال كذلك، وإلا فهناك أسباب كثيرة للانتقال من بلد إلى بلد، من بلد الكفر إلى بلد الإسلام. فإذا هذا كله في المثال. وقول النبي صلى الله عليه وسلم: فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها.
أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه، كرر في الأولى ولم يكرر في الثانية. كرر فهجرته إلى الله ورسوله ولم يكرر في الثانية، وإنما قال فهجرته إلى ما هاجر إليه. وذلك أن التكرار في الأولى يدل على التعظيم والتفخيم، فالنية الحسنة تفخم وتعظم العمل، فلذلك فخمها الرسول صلى الله عليه وسلم بتكرارها. وأما النية الغير حسنة فإن النبي صلى الله عليه وسلم لم يكررها، وقال ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه، ولم يقل كما في الأولى، وذلك تحقيرا لأمر الدنيا والنية التي ليس فيها الإخلاص لله والقصد الحسن. هذا معنى حديث قول الرسول صلى الله عليه وسلم فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ثم إن هناك مسألة عظيمة مهمة في هذا الباب، باب النية والنيات، يجب أن نقف عندها ونحررها، وهي متى تكون النية مبطلة للعمل. متى تكون النية مبطلة للعمل؟ وهذه مسألة يذكرها العلماء ويفصلون فيها، وهي تحتاج إلى تفصيل، وتفصيلها أن الأعمال تنقسم إلى قسمين: عمل يتعدى نفعه إلى الغير، يعني النفع يتعدى إلى الغير، وفي أعمال مقصورة على الشخص نفسه لا يتعداه إلى غيره. فالأعمال التي يتعدى نفعها إلى الغير يترتب عليها آثارها ولو لم تكن هناك نية. فإن الله عز وجل قال في كتابه: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. فالذي يأمر بالصدقة وبالمعروف والإصلاح بين الناس يترتب أثر هذا الأمر والنهي وأثره عليه، ويحصل في ذلك خير، لكن ولو لم يكن فيه نية حسنة. لكن من كانت نيته حسنة في هذا فإن الله عز وجل يرتب على هذه النية الحسنة الأجور العظيمة. ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. فهذا عمل تعدى إلى الغير فيحصل النفع منه حتى ولو لم تحصل النية فيه، ويحصل الأجر العظيم عندما تكون النية حاضرة فيه، كما أشار الله عز وجل في هذه الآية: ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن ذلك صلة الرحم، فإن صلة الرحم قد رتب الله عز وجل عليها أيضا، فهي نفع ما متعد إلى الغير، ورتب الله عز وجل عليها الأجر الدنيوي أيضا، فقال: من أحب
أن يبسط له في رزقه وينسأ له في أجله فليصل رحمه. فالإنسان حينما يصل الرحم لهذا المقصد، مقصد النسء في الأجل والبسط في الرزق، فإن هذا يحصل له ويتحقق الأمر بذلك. نيته أن يحصل هذا الأمر اللي هو في الدنيا، أليس في الدنيا بسط الرزق والنسء في الأجل؟ هذا في الدنيا، فيحصل له ذلك. لكن من عمل هذا العمل ابتغاء مرضات الله فإنه يكون أجره أعظم. ففي بعض الأعمال يترتب يكون فيها أجر دنيوي يشار إليه في النصوص كما في هذا الحديث وفي غيره، مثل من تصدق لينمي ماله، صدقات تزيد في المال والبركة، فهو يتصدق ليزيد ماله، هذا أجر دنيوي فيحصل له ذلك، لكن لا يحصل له الجزاء الأخروي إلا بالنية الحسنة. وكذلك صلة الرحم مثلا، إن إذا وصل رحمه ليزداد يعني عمره، يعني يبسط له في أجله ورزقه، فإنه يحصل له ذلك لأنه طلب هذا الأمر لهذا المعنى. وكذلك مثل من يذكر الأذكار ليحفظ بها، ليذكر الأذكار ويحافظ على الأذكار للحفظ، أن يحفظ بها في الدنيا، كذلك يحصل له هذا الأمر في الدنيا. فالأعمال التي يتعدى نفعها للغير يترتب عليها أثرها حتى ولو لم يكن هناك نية، ولكن الأجر العظيم يحصل لمن كانت له نية حسنة وهي مرضاة الله. فقول إن الله عز وجل ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما، يدل على أن العمل الذي يعمله الإنسان في مثل الأمر بالمعروف، الصدقة، والإصلاح بين الناس، أنه يحصل آثاره تترتب آثاره عليه ولم يكن هناك نية، لكن فضل الله عز وجل وأجره العظيم يحصل بالنية. فقول الله عز وجل ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. والأعمال التي يترتب عليها الأجر الدنيوي إذا عملها الإنسان لهذا الأجر فإنه يحصل عليه، ولكنه لا يحصل على أجر الأخروي إلا بنية. فمن تصدق لينمي ماله حصل هذا الأمر، يحصل له، لكن ليس له الأجر في الآخرة إذا كان لا يريد بذلك إلا الأمر الدنيوي. وكذلك لو أنه مثلا ذكر الأذكار وتحصن بالأذكار ليحفظ في الدنيا، لا يريد بذلك أن يعني ذكر الله وأن يكون من الذاكرين الله كثيرا من الذاكرات، ولم يكن عنده نية في هذا، فإنه يحصل له ما أراد وليس له أجر في غيره. هذه مسألة مهمة يجب أن نفهمها. الأعمال التي يترتب عليها أجر دنيوي إذا عملها الإنسان للأجر الدنيوي فقط فإنه يحصل له ولا يتعدى ذلك إلى الأجر الأخروي. طيب، ما الذي ينبغي للعبد؟ ينبغي للعبد أن تكون همته عظيمة، فينظر إلى الأجر الأخروي أعظم من الأجر الدنيوي، ويحصل له بذلك الأجر الدنيوي.
فإذا ذكر الأذكار فإنه يريد أن يكون من الذاكرين الله كثيرا والذاكرات، وأن يكون لسانه رطبا بذكر الله، فيحصل له هذا الخير والأجر من الله عز وجل ويحفظ بإذن الله. لكن من الناس يجب أن تنبه لهذا، من الناس من يكون ذكر قراءة الأذكار والحفاظ عليها هو لحفظ الدنيوي فقط، ولو لم يكن غير الحفظ الدنيوي لم يذكر الأذكار ولم يحافظ عليها، فهذا يحصل له الجزاء في الدنيا فقط. أما الآخرة فلا يحصل له جزاء، لأنه نيته في الدنيا فقط. كمن وصل الرحم لينسى له في أجله ويبسط له رزقه، لا ينظر إلى الفضل صلة الرحم. وصلة الرحم فيها قدر واجب وقدر مستحب. قدر الواجب يجب عليه القيام به، لكن القدر المستحب هو الذي ايش؟ يعني منصوص عليه ويمكن أن يحصل فيه بالحفاظ عليه، هو البسط في الرزق والإطالة في الأجل. وهناك أعمال تعبدية محضة ليس لها علاقة بالدنيا أبدا، أعمال تعبدية محضة ليس لها علاقة بالدنيا، ليس لها جزاء دنيوي منصوص عليه. هذه الأعمال التعبدية المحضة مثل الصلاة، الصيام. الصيام لا يمكن أن يدخل، يمكن أن يدخل ولا ما يمكن يدخل في الصيام؟ كيف؟ الصحة. مثلا واحد يقول أنا أصوم الصحة، فهذا يحصل له ما نوى. فالأعمال المحضة اللي فيها تعبد محض مثل الصلاة وغيرها، فهذا فالنية فيها يكون لها حالتان. الحالة الأولى أن ينشئها لغير الله، يعني عمل الصلاة هذه كلها جاء يصلي المسجد يصلي وهو لا يريد بذلك وجه الله أبدا، رياء محضا، هذا لا تقبل منه وعمله حابط. هل تتصور من المسلم؟ هل يتصور هذا من المسلم؟ لا يتصور أبدا. المسلم المؤمن بجزاء الله لا يحصل هذا، إنما يحصل من المنافقين، يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. فهم صلاتهم وحضورهم إنما حتى يعني لا يظهر أمرهم وأنهم منافقون، ولذلك يتخلفون عن الصلوات التي لا يرون فيها. هذا الأمر لا يتصور مسلم إن شاء الله أبدا. المسلم لا يتصور منه أن يكون في عمله مراء من الأصل، يعني يرائي في الأصل، في أصل العمل، هذا أبدا لا يكون. ومن وجد منه فهو يعني فيه نفاق، هذا نفاق، أن يكون أنشأ العمل كله من أصله لأجل الرياء أو لأجل الناس، فهذا لا يتصور من المسلم، وإنما يكون من المنافق، يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. الحالة الثانية هو تغير النية في العمل بالزيادة وكذا، فهذا يتصور من المسلم، مثل من يطيل الصلاة لرؤية الناس، هو أصلا يريد أن يصلي بحضور الناس أو بعدم حضورهم، لكن لما حضروا أطال الصلاة أو حسنها، فيختلف عن الأول. الأول أنشأ الصلاة كلها من أجل الناس، وهو لا يتصور من المسلم أبدا.
وإنما هذا يحصل من المنافقين. أما الذي يحسن الصلاة أو يطيلها أو يحسن العمل إذا رآه الناس، فهذا يمكن أن يتصور من المسلم. فما حكمه؟ حكمه أن ما زاد في العمل إنه لا يؤجر عليه ويحبط. يعني الزيادة التي تحصل في عمله لرؤية الناس هذا لا يحصل له أجر فيه أبدا، لأنه نشأ لغير الله. هو أصله يعني يريد أن يصلي سواء رآه الناس أم لم يراه الناس، لكنه لما رآه الناس حسن الصلاة، هذا الجزء الذي زاده يحبط. واضح؟ طيب، ومحبة الثناء من الناس، وهذه موجودة في الناس، محبة الثناء أن يحب أن يثني عليه الناس، فهي كالأولى. إذا عمل العمل من أجل الثناء، يعني لا يعمل العمل إلا حتى يثني عليه الناس، هذا العمل باطل، ولا يتصور أيضا إلا أن يكون من المنافق الذي لا يعمل إلا حتى يثني عليه الناس، هذا لا يصح معه العمل ولا يقبل منه، بل العمل باطل، لأنه ما عمل إلا لثناء الناس، كما في الحديث الذي سبق معنا، الثلاثة الذين أول من تسعر به النار ثلاثة: القارئ والمنفق والمجاهد. هذا يعني ما أنشأ العمل إلا لأجل الناس، فلما كان إنشاء العمل من أجل الناس حصل أن العمل هذا أحبطه الله عز وجل، بل وعوقب عليه، لأنه عمل العمل لغير الله. لكن أنه عمل فأثنى عليه الناس، يعني عمل العمل هذا ثم حصل أن أثنى عليه الناس بهذا العمل، فما الحكم إذا حصل هذا وسره؟ يعني أنه عمل عمل صالح ثم أثنى عليه الناس بهذا العمل فسره ثناء الناس، فإن هذا كما جاء في الحديث عاجل بشرى المؤمن لا بأس به، أن يعني يفرح بأنه أثنى عليه الناس لأنه عمل صالح. هل هو أنشأ العمل من أجلهم؟ لا، لم ينشأ العمل من أجلهم. لو أنشأ العمل من أجلهم لبطل، لكنه فرح أو سر بما أثنى عليه الناس، فإن هذا من البشرى، كما سئل النبي صلى الله عليه وسلم قال: رأيت الرجل يعمل العمل من الخير يحمده الناس عليه؟ قال: تلك عاجل بشرى المؤمن، ففيها خير. لكن ينتبه الإنسان، لأن هذه النية كما سبق معنا في الدرس الماضي تتغير وتتقلب، فيحرص الإنسان أن يحفظها، وأن لا يكون العمل المنشئ له والمحرك له ثناء الناس. لكن إن حصل ثناء الناس فالحمد لله، هذه مسألة ينتبه لها، قد تتغير، ولذلك النية تتقلب، والإنسان مبتلى في هذا الأمر ابتلاء عظيما. لذلك كان السلف رحمهم الله يعالجون النية ويعانون ويذكرون العناء في معالجة النية، فالذي يعاني في معالجة النية هذا بإذن الله يكون على خير عظيم. أما الذي لا يأبه بنيته أيما حصل من تغير في نيته فلا يبالي، فهذا على خلل. ولذلك يعني الإنسان الذي إذا نسب نفسه للإخلاص فإنه على خطر. انتبه، لا تقل عن نفسك إنك مخلص، كما لا تقل عن نفسك
إنك مثلا لا يتطرق إليك النفاق، فقد كان الصحابة رضي الله عنهم يخشون ويخافون النفاق ويخافون الرياء. هذا الشعور القلبي الذي يحصل للإنسان يدل على إيمانه، فلذلك دائما قلق المؤمن، دائما قلق هل عمله هذا ابتغى به وجه الله؟ هل استمر على هذه النية الحسنة؟ هل قبل العمل منه؟ هنا لما يكون على هذه الحال فإنه على خير. أما إذا شعر بأنه مخلص وأنه لا خطر عليه ولا كذا، فإن هذا من مداخل الشيطان، وهذا الذي يفسر خوف السلف رضي الله عنهم من النفاق ومن الرياء. كانوا رضي الله عنهم يخافون ذلك كثيرا. عمر بن الخطاب رضي الله عنه يسأل حذيفة هل عدني رسول الله من المنافقين؟ وهو من هو رضي الله عنه؟ لماذا؟ لأنه يخشى يخاف، فدائما يحاسب نفسه وينظر هل هذه الخشية وهذه الخوف في محاسبة النفس، في النية التي تتقلب في اللحظة تتقلب. يعني لابد أن يحرص على مراعاة النية حتى تكون خالصة قبل العمل، في أثناء العمل، وبعد العمل. فهو قبل العمل يحضر النية، وفي أثناء العمل أيضا يجتهد في تكون النية خالصة، ثم بعد العمل أيضا يحرص أن لا يدخلها شيء من ما يفسد النية من العجب ونحوه الذي يحصل، قد يزينه الشيطان للعبد في قلبه. هذا هو التفصيل في مسألة النية ومتى تكون مبطلة للعمل. الأعمال التي يتعدى نفعها للغير يترتب عليها آثارها حتى ولو لم يكن في ذلك نية، لكن الأجر العظيم في النية. الذي يأمر بالصدقة والمعروف والإصلاح الناس قد يحصل من الكافر ولا لا؟ يحصل، أو يحصل من منافق، أو يحصل من كذا، فيحصل في ذلك خير للناس. يعني أمر بمعروف لكنه لم يكن في ذلك يريد ابتغاء وجه الله، أمر بصدقة، يعني الإحسان إلى الناس، قال يعني في هؤلاء أناس يعني محتاجون وكذا ويريد لهم الخير، أمر بصدقة، لكن لم يكن بذلك يبتغي مرضاة الله، أو أصلح بين الناس ولكن لم يبتغي بذلك مرضاة الله، يترتب الأثر العمل هذا عليه حتى ولو لم يكن فيه نية. لكن الأجر العظيم الذي يكتبه الله عز وجل وذكره الله عز وجل في آخر هذه الآية: ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. هذا لمن كان مخلصا يريد به وجه الله عز وجل. فدل على أن من فعل هذه الأفعال ولم يبتغي مرضات الله أنه يحصل فيه خير. فالأعمال المتعدية للغير يحصل فيها الأجر، يحصل فيها الخير ويترتب أثرها عليها حتى ولو لم يكن فيه نية. والأعمال التي يترتب عليها أجر دنيوي، إذا كان الإنسان يريد الأجر الدنيوي يعطاه ويحصل عليه، لكن لا يحصل على غيره،
إذا قصر نيته على الأمر الدنيوي، كمن وصل الرحم لأن ينسأ في أجله ويبسط له في الرزق. هذا وين يكون النسء في الأجل والبسط في الرزق؟ وين يكون؟ في الدنيا. الحفظ من حفظ الله عز وجل لمن يذكر يداوم على الأذكار، يعني يكون في الدنيا. تنمية المال عندما يتصدق الإنسان يكون هذا إيش؟ في الدنيا. فهذه أجور دنيوية. إذا كان الإنسان يريد فقط الأجور الدنيوية يعطاها فقط ولا يعطى غيرها. لكن إذا كان يريد بذلك مرضاة الله عز وجل ويريد بذلك الأجر من الله عز وجل في الآخرة وتكون همته الآخرة، فيحصل له إيش؟ الأجر الدنيوي والأخروي. فلماذا تقصر نفسك على الدنيوي؟ لماذا لا تقول أنا أريد أن أذكر الله عز وجل ليحفظني الله عز وجل وليكون لساني رطبا بذكر الله ولأكون من الذاكرين الله كثيرا والذاكرات، فيحصل بذلك الحفظ الدنيوي، الأجر الدنيوي والحفظ، والأجر الأخروي الذي يترتب على ذكر الله عز وجل. إذا تصدقت من مالك تريد إيمانا بما جاء في فضل الصدقة وأن الإنسان يكون في ظل صدقة يوم القيامة في الدنيا في الآخرة، فإنه يحصل لك هذا ويحصل لك تنمية مالك. لكن واحد يقول أنا ناوي إيش؟ فقط أن ينمو مالي، يحصل له نماء المال ولكن لا يحصل له الأجر في الآخرة. وكذلك مثلا الأعمال التي فيها أجر دنيوي كلها مرتبطة بها. فالمؤمن يجب أن يكون نيته دائما حسنة وعالية ابتغاء مرضات الله، فسوف نؤتيه أجرا عظيما. فكل ما كان نيتك الآخرة حصلت لك الدنيا والآخرة، وإذا كان نيتك الدنيا حصل لك الدنيا بس. فلا بد أن تحسن النية بذلك. ها؟ هذا بالنسبة للكافر. بالنسبة للكافر وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه، هذا بالنسبة للكافر. أما المؤمن فقد يعمل أعمال في الدنيا يريد بذلك الدنيا مثل ما الأمثلة التي ذكرنا، فيحصل له الأجر في ذلك على قدر نيته. فإن كان نيته الدنيا يحصل له الدنيا. لكن ينبغي للإنسان أن يكون نيته الآخرة فيحصل له الدنيا والآخرة. إذا أحسن النية وطلب الآخرة فإنه يحصل له أجر الدنيا والآخرة. وإذا قصر نفسه على الدنيا فقط فإنه لا يحصل إلا على الأجر الدنيوي. واضح؟ في سؤال؟ ايه ايه لا، هذا للمؤمن فقط، لأنه الكفر يمنع هذا. الكفر يمنع. ها؟ ايه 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 بالحفظ. ايه هذا الحفظ
اللي يظهر أنه خاص بالمسلم، أنه يحفظ المسلم، لكن يمكن أن يحصل هذا، يعني مثل الرقية بالفاتحة والرقية بالقرآن قد تحصل للكافر كما في حديث اللديغ. إيه سعيد، ها؟ إيه، فهذا حتى لو كان كافر يحصل له، لكن ليس يعني يكون ذلك له فيه فضل وأجر. يعني الاستشفاء بالقرآن للمؤمن يكون له في أجر، لأنه أما الكافر فإنه لا يحصل له بذلك أجر. والله أعلم هل يتعدى ذلك للكافر إذا قرأ آية الكرسي مثلا، هل يحفظ؟ ليظهر أنه خاص بالمسلم، والله أعلم. يلا. أما الرقية فإنها يعني ورد فيها النص أن قصة اللديغ حديث صحيح، حديث أبي سعيد، أنه يعني قرأ على كافر لأنهم غير مسلمين، فشفي من مرض، من لدغة الثعبان أو بسبب الرقية هذه. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: ما يدريك أنها رقية، يعني الفاتحة. نعم. في سؤال؟ والله أعلم، الله أعلم، لكن المقصود نعرف أن الإنسان ينبغي أن يحرص على نيته، وأن يكون يريد بذلك دائما الآخرة، يكون همه الآخرة. فإذا حصل أنه نوى بعمله الآخرة فإنه يحصل له الدنيا تبعا، تحصل تبعا. يعني رجل، يعني عندنا رجلان، رجل يتصدق لينمي ماله، وآمن بأن هذا سبب في نماء المال وكثرته، فتصدق بهذه النية. ورجل تصدق من مال لأمرين: للأجر الأخروي الذي يترتب على الصدقة، كما في الحديث: المؤمن في ظل صدقته، والسبعة الذين يظلهم الله في ظله، من أنه يعني يخفي صدقته، فهو يريد بذلك الآخرة، وكذلك يريد نماء المال، فيحصل له الأمران: يقرأ الأذكار، يريد أن يكون لسانه رطبا بذكر الله، وأن يكون من الذاكرين الله كثيرا والذاكرات اللي ورد فيهم الفضل العظيم، فيحافظ على الأذكار، وكذلك الحفظ، فيحصل له الأمران: الحفظ والأجر. شخص يصل رحمه ويريد الأجر العظيم عند الله عز وجل في صلة الرحم، وأن الله عز وجل رتب عليها أجور عظيمة في الآخرة، وكذلك يحصل له إيش؟ البسط في الرزق والنسع في الأجل، فيحصل له الأمران في الدنيا والآخرة. أما من قصر نيته على الأجر الدنيوي فيأخذه فقط بس، يكون أجره في الدنيا. أما من جمع الأمرين، قال: لا، أنا أريد الآخر، فيحصل ونوى الأمر الدنيوي، فيحصل له الأمرين، يحصل له الأجر الأخروي والأجر الدنيوي. فإذا ينبغي أن نجمع بين الأمرين، ويكون هم الإنسان الآخرة، ثم يحصل بذلك أيضا الدنيا، أنه يقول: أنا أريد أن أحفظ. يعني الآن تجلس تذكر الأذكار وأنت تنوي بها الحفظ، لك تؤجر على ذلك، وتنوي بها أيضا الأجر
المترتب على الذكر. فالأجر المترتب على الذكر دنيوي ولا أخروي؟ أخروي. والحفظ دنيوي، فتنوي الأمرين. الأمر الأخروي هو الأعظم الذي يدخل تحته الدنيوي. فلماذا نفرط في هذا؟ فيه من الناس من يكون نيته فقط هذا، لو لم يحصل الحفظ الدنيا ما ذكر الله. هذا وش يصير؟ طلب الدنيا بس، يعني الأجر، يبغى الأجر الدنيا، يريد بعمله فيعطى الأجر الدنيا يحفظ، لكن هل في الآخرة له أجر؟ لا، ليس له. تصدق من ماله، يريد أن يحفظ ماله أو يريد أن ينمي ماله، لأنه يحصل مؤمن بهذا فيحصل له في الدنيا. أما في الآخرة فلا يترتب عليه الأجر إلا إذا نوى الأجر الأخروي. فلا بد الإنسان ينظر إلى هذا. قلنا إن الأعمال أيضا الأخرى أن يكون الإنسان ينشئها لأجل الناس أو لأجل الرياء، هذا لا يتصور من المسلم أبدا أبدا، هذا من المنافق الذي. لكن أن تطرأ على العمل نية سيئة بالزيادة أو الإطالة أو كذا، هذا وارد، فلا يؤجر على هذه الزيادة ويحبط عمله فيها. لكنه يعني حتى لو لم يره الناس صلى. هذا الذي يعني حسن صلاته أو أطالها لما يرى من الناس. هل هو أنشأها لهم؟ لا، لم ينشئها لهم، لكنه حسنها لما رأوا الناس، فهذا التحسين باطل. أما أصل الصلاة فصحيح، لأنه يعني ما أنشأها لأجل الناس. واضح؟ هذه العادات يعني قال بعض العلماء إن لابد لها من نية حتى يؤجر عليها الإنسان. والذي يظهر الله أعلم أنه لا يعني يلزم أن يكون هناك نية، بل يؤجر عليها حتى لو لم ينوي، لكن استحضار النية يكون هناك أفضل للإنسان أن يستحضر النية. لكن لو يقول واحد مثلا أنا ما نويت، فلا يقال أنك لم تنوي بعملك هذا العادة يعني الأجر من الله فلا يكتب لك. لا، يكتب لك حتى لو لم تنوي. يعني أنت تنفق على أهلك، تشتري أغراض وكذا، هل يلزم من كل ما ذهبت البقالة ولا السوق اصبر خل أنوي؟ لا، يعني تؤجر عليه العمل هذا حتى لو لم تستحضر النية. لكن استحضار النية دائما حسن، يحفز على العمل أكثر، فتنفق وأنت تقول الحمد لله أنا الآن أنفق وأؤجر عليه. لكن فيه من لا يكون ممتعض من الإنفاق، والله الأولاد يعني زادوا النفقات وكذا، فهذا إذا حصلت النية لم يكن عنده هذا الانزعاج من الإنفاق، لأنه يعني يقول ما دام يؤجر الحمد لله فأنا أنفق. واضح؟ فالصحيح والله أعلم أنه لا يلزم استحضار النية في الأعمال التي من العادة ويؤجر عليها الإنسان. مثل الآن جماع الرجل زوجته وفي بضع أحدكم صدقة. هل نقول كل ما جيت تجامع زوجتك لازم تستحضر النية؟ ما يلزم، يحصل لك الأجر حتى لو لم. لكن استحضار النية تقول الحمد لله الذي رزقني الحلال وكذا، هذا طيب، لكنه يترتب وتؤجر على هذا العمل العادة اللي تعمله من قبيل العادة، يترتب عليه أجر من الله حتى لو لم تنوي. أما الأعمال فلا بد من النية. مثل الإنسان نام
وكان نيته أن يصوم في النفل، يقول أنا أريد أن أصوم، ثم نام مثلا ما قام إلا مثلا متأخر من الظهر مثلا، وهو قد نوى أن يصوم، فإذا يكتب له. واحد ما نوى أن يصوم ثم قام بعد ذلك وجد أنه يعني والله الوقت ذهب فأنا أريد أن أصوم، فيؤجر على نيته من حين نوى. فهذا الذي نوى قبل يؤجر من أول الأمر، الثاني يؤجر على نيته من حين نوى، فيكتب له أجره من حين نوى. فالنية لا أثر في الأعمال كثيرا، ولذلك العلماء قالوا في هذا الحديث أنه يدخل في أبواب كثيرة من أبواب الفقه، أنه كل الأعمال مرتبطة بالنية. إيه على هذا حسب. أبو موسى الأشعري لما كان يقرأ الرسول عم يسمع قال لحبرته، قال له والله لو علمت أنك إيه لحبرته لك تحبيرا. أي نعم هذا، لكن المقصود برضه في نية. إيه مثل الرسول صلى الله عليه وسلم، الرسول صلى الله عليه وسلم قال من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها إلى يوم القيامة. ويقال في سبب الحديث أن قوما أتوا محتاجين إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فالرسول صلى الله عليه وسلم أهمه أمرهم، فدعا الناس إلى الإنفاق ووضع بساط، فقام رجل معه صرة من المال يعني كثيرة، فوضعها في هذا البساط وهو الذي بدأ في الإنفاق. فقال بعض المنافقين هذا الرجل ما قام إلا يرائي، فقال النبي صلى الله عليه وسلم من سن في الإسلام سنة حسنة، هو الذي بدأ فاقتدى به الناس. وهذا تفسير لقول الله عز وجل ينفقون أموالهم سرا وعلانية، لما قال الله عز وجل سرا وعلانية، فالذي فينفقون أموالهم في سر وفي العلانية. السر أفضل، إن تبدوا الصدقات فنعم ما هي، وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم. فالأفضل هو الإخفاء الصدقة، لكن إن احتاج الإنسان إلى إبداء الإعلان الصدقة وله مقصد في ذلك حسن فهذا جيد، مثل الذي يريد أن يقتدى به، مثل واحد يعمل أعمال ما نعلم، هذه النية في القلب، وبين النية لا يعلمها إلا الله عز وجل. فإذا عمل العمل يريد بذلك يعني مقصد حسن، حتى لو كان ظاهره أن الناس يرونه، فليس هذا دليل على أن سوء النية، فقد يكون في نية هذا الرجل الذي يراه الناس يكون في نيته نية حسنة، مثل الذي يريد مثلا واحد قال هذه 500 ريال صدقة، تفضل هذه 500، هو أظهر هذا الأمر وهو له نية أن إيش الناس يقتدون به، هذه نية حسنة. ولذلك لا يعلم يعني لا يجوز أن نحكم على الإنسان في نيته أبدا. ولذلك يذكر عن بعض السلف يقول إني عوقبت بأمر وعلمت سبب هذا العقاب أني قلت في نفسي إن هذا الرجل مرائي، فعوقب فوجد أنه عرف أنه أخطأ في الحكم على الناس. فلا يجوز يعني إذا رأيت رجل يصلي أو كذا أو كذا تقول هذا مرائي ولا يفعل، لا يجوز، لا تعلم ما في قلبه ولا يجوز أن تحكم عليه، أمره إلى الله عز وجل. فأنت هل شققت عن قلبي حتى تعرف نيته؟ لا تعلم نيته، حتى لو ظهر عليه آثار أو أمور تدل على أنه لا تحكم عليه بهذه الآثار،
هذه الآثار هي قد تصدق وقد تكذب، فإذا حكمت عليهم بالآثار وكذبت فأنت قد وقعت في خطأ جسيم، يعني أنه هذا مرائي، مثل ما قال المنافقون هذا الرجل مرائي معه صرة رضي الله عنه تقدم وهو يريد بذلك وجه الله عز وجل، فقال النبي صلى الله عليه وسلم من سن فكان سبب لهذا الحديث. فهذا الصحابي الجليل رضي الله عنه الذي تقدم وبادر وأتى بالمال الكثير ليتصدق به هو سن في الإسلام سنة فله أجرها وأجر من عمل بها، لكن المنافقون حكموا وقالوا مرائي ما قام إلا رياء. فلا يجوز أن ندخل في نيات الناس أبدا أبدا، هذا محظور. نيات الناس النية لا يعلمها إلا الله، فلا تدخل فيها ولا تحكم، يوكل الأمر إلى الله عز وجل. فأنت لا يلزم أن تثني عليه ولا يصح أن تذمه، تدع الأمر إلى الله عز وجل. ولا أيضا يصح أن يقع في قلبك أنه مرائي، كما ذكر بعض السلف قل أنا علمت أن الله عز وجل عاقبني بهذا لما قلت إن فلان مرائي. لا تقول فلان، قد يكون خير منك، يكون عمل هذا يريد بذلك الأجر ما تدري عنه ولا تعلم ما في قلبه، وفي قلبه قصد حسن. هذا ينبغي أن نحذر من الحكم على الناس، والله أعلم، وصلى الله وسلم.